إجراءات التقاضي أمام محاكم مجلس الدولة. الحقيقة الموضوع ده عملته بحث وعملته أكتر من ندوة. بفضل الله لقى رواج وقبول لدى الكثير من السادة المحامين والمهتمين بإجراءات التقاضي أمام محاكم مجلس الدولة. الموضوع طلب مني تاني باختصار، فأنا هعمله في أكتر من فيديو. مجلس الدولة هو جهة قضائية مستقلة بتختص بنظر الطعون والمنازعات الإدارية ما بين المواطن وما بين جهة الإدارة أو جهتين إدارة مع بعض. قمة الهرم بتاعه محكمة إدارية عليا، ودي بتساوي محكمة النقض بره، تحت محكمة القضاء الإداري، تحت محكمة القضاء الإداري درجة أدنى المحاكم الإدارية والتأديبية وهيئة مفوضي الدولة. بالإضافة أنا عندي حاجة اسمها قسمي الفتوى والتشريع. قسمي الفتوى والتشريع احنا ما بنتعاملش معاهم مطلقا، انما الجهات الإدارية هي اللي بتتعامل. يعني قسم الفتوى والتشريع ما بيتعاملش مع مواطنين او اشخاص، نتعامل مع الخمس محاكم. الفيديو ده هنخصصه النهارده ان شاء الله في هيئة مفوضي الدولة او هيئة المفوضين. كل دايرة في المحكمة يقابلها دايرة في المفوضين، حتى المحكمة الإدارية العليا كل دايرة في المحكمة الإدارية العليا يقابلها دايرة في المفوضين، ما عدا اللي ما فيهاش مفوضين المحكمة التأديبية. دي بتطلع أحكام مباشرة بدون تحضير وبدون هيئة مفوضين. يبقى محكمة القضاء الإداري ليها مفوضين، المحكمة الإدارية العليا ليها مفوضين، المحكمة الإدارية ليها مفوضين. 3 محاكم. طب المفوضين زي ما قلت لحضراتكم هي هيئة بتختص بتحضير وتجهيز الدعوة للمحكمة، زي في البر كده الخبراء بيناقش الخصوم وبيكتب تقارير وبيبعت التقارير بملف الدعوة للمحكمة. نفس النظام هيئة المفوضين. هيئة المفوضين بتحضر الدعوة، بالخصوم بيحضروا، أطراف التداعي المدعي الجهة الإدارية المدعي عليها، وبيقدموا مستندات وما حضرتش خالص أو ما ردتش. مفوض الدولة بيتم يعني جلسة 2 3 بيتم حجز الدعوة للتقرير، والجزئية دي مهمة جدا، حجز الدعوة للتقرير وليس للحكم. كتير من الزملاء بيغلطوا بيحضروا قدام المفوضين وبيطلب من السيد المفوض لما القضية بتكون جاهزة يقول له حجز الدعوة للحكم، يحضر يرد عليه ويقول له يا أستاذ أنا ما عنديش أحكام، ما بطلعش أحكام. يقول له يا ريس حجز القضية جاهزة، حجز للحكم. يقول له يا أستاذ ما عنديش أحكام، أنا عندي تقرير. يبقى إذا المقولة الصح يعني لو التقرير لصالحي خلاص أوكي مفيش مشكلة، أنا ممكن أقدم مذكرة وأدعم بيه رأي المفوضين أو رأي التقرير لصالحي. طب التقرير لو ضدي، مدى إلزامية التقرير للمحكمة؟ حضرتك رأي قاطع، تقرير هيئة المفوضين غير ملزم للمحكمة، إنما هو رأي استشاري غير ملزم. المحكمة قد تأخذ بما جاء به من ناحية الشكل أو الموضوع، وقد ترفض ما جاء به من ناحية الشكل أو الموضوع. تاني، المحكمة قد تأخذ بما جاء به إذا كان مؤيد بالمستندات طبقا لمستندات الدعوة ولأقوال الخصوم وأطراف التداعي، أو ترفض ما جاء به. وهنا زي ما قلت لحضراتكم هو رأي استشاري غير ملزم. إنما بس هيتعبني في حاجة واحدة بس، لو هو ضدي، يعني لو أنا مدعي والتقرير مثلا جاي برفض الدعوة موضوعا أو عدم قبول لانتفاء القرار الإداري أو عدم قبول لناحية الشكل أو المواعيد والكلام ده كله، هنا هيحتاج إن أنا أكتب مذكرة، أو لو في مستندات التقرير نوع عنها أنا ممكن أستكمل هذه المستندات أمام المحكمة عشان أتوقع الجزء أو الشق اللي التقرير نوه عنه في صلبه.
انما التقرير هو غير ملزم للمحكمة، هو رأي استشاري. يبقى اذا خلاصة كده حضرتك هيئة المفوضين هي جهة تحضير ورأيها غير ملزم للمحكمة. المحكمة هي صاحبة الرأي في الحكم وليس هيئة المفوضين. ان انا اقول حجز الدعوة للتقرير، حجز الدعوة للتقرير وليس الحكم، لان المفوضين ما بتطلعش احكام انما بتطلع تقرير رأي استشاري. طيب كويس كده، حضرنا تم حجز الدعوة للتقرير، بعد شهر بعد 2 3 كتب التقرير، بيتم ارسال كشوف من دائرة المفوضين لسكرتير المحكمة. يتم ارسال كشوف مجمعة من دائرة المفوضين لدائرة المحكمة. الكشوف بتروح قدام دائرة المحكمة بتنزلها جلسة. في بعض الدوائر في المحكمة بتنزل الكشف جلسة بدون طلب تحديد، وفي دوائر تانية بتحتاج طلب تحديد جلسة عشان خاطر يحدد جلسة لحضرتك موضوعي. وده ان شاء الله هيكون حديثنا في الشق المحكمة او الشق الموضوعي. احنا النهاردة بنتكلم في المفوضين. طيب في دعاوى بنبقى رافعينها شق مستعجل امام المحكمة، والمحكمة بتحيل هذه الدعاوى لهيئة المفوضين. طب ده ايه او معناه ايه؟ ده معناه ان حضرتك انا عندي في عريضة الدعوة، وهي على فكرة المسمى الصح عريضة وليس صحيفة. عريضة دعوة، في عريضة الدعوة بيكون في دعاوى بتحتاج شق عاجل بصفة مستعجلة القضاء بوقف تنفيذ، وبصفة موضوعية القضاء بإلغاء القرار المطعون فيه محل الدعوة. طيب أنا عندي زي ما قلت لحضرتك أحيانا بيكون دعوة فيها شق عاجل والمحكمة بتحيل هذا الطلب أو هذه الدعوة إلى هيئة المفوضين. ده معناه إيه؟ ده حضرتك باختصار كده معناه إن المحكمة عايزة تطلع حكم في موضوع الدعوة وليس في الشق العاجل. يبقى كده معناه ان الشق العاجل المحكمة رفضته ضمنيا، رفضته من غير حكم، انما ده قرار السيد المستشار رئيس دائرة الموضوع بإحالة ملف الدعوة لهيئة المفوضين لكتابة التقرير. يبقى حضرتك النهارده لما باجي قدام هيئة المفوضين انا بتكلم في موضوع وليس في وقف تنفيذ. ما ينفعش ان انا اتكلم في وقف تنفيذ قدام هيئة المفوضين خلاص واقول له يا فندم انا كنت طالب وقف تنفيذ في شق عاجل، خلاص طلبك ده ضمنيا المحكمة لم تعتد بيه. فدلوقتي المفوضين بتحضر في موضوع الدعوة. في الموضوع حضرتك المفوضين ما بتحضرش تقرير في الشق العاجل. القضية طالما في هيئة المفوضين ما بقاش فيها شق مستعجل، بقت موضوعي على طول. يعني بتكلم في إلغاء قرار وليس في وقف تنفيذ قرار. كويس كده؟ طيب في أكتر من سؤال بيجي لي من الزملاء متعلق بإيه؟ متعلق يقول لي طب أنا القرار ده اللي طلعه رئيس دائرة الموضوع أو رئيس المحكمة بإحالة الملف لهيئة المفوضين يجوز الطعن عليه؟ حضرتك لأ، ده قرار لا يجوز الطعن عليه. اللي يجوز الطعن عليه الحكم، وده الحالتين. لو هو قرار من رئيس الدايرة في محضر الجلسة أو على ملف الدعوة من بره، ده لا يجوز الطعن عليه بأي شكل من الأشكال. ما ينفعش إن أنا أستأنفه أو أطعن عليه أمام المحكمة الإدارية العليا. طب لو هو حكم من المحكمة برفض طلب وقف التنفيذ، يعني الدعوة تم تداولها أمام المحكمة بشق عاجل، والمحكمة حجزت الدعوة للحكم، وبالحكم قضت المحكمة برفض طلب وقف التنفيذ وبحالة الدعوة لكتابة تقرير بالرأي القانوني في موضوع الدعوة. حضرتك ده هنا قرار لحالة هنا بحكم بعد رفض طلب وقف التنفيذ يجوز الطعن عليه أمام المحكمة الأعلى. ده اللي يجوز الطعن عليه. إنما تأشير السيد المستشار رئيس الدائرة بحالة مفوضين أو قراره في محضر الجلسة
ده بمثابة قرار لا يجوز الطعن عليه أو استئنافه بمعنى أصح.